نسمع فيك معاك زاك فلويد. تما بدات l'enregistrement. Ça fait longtemps ما درتهاش. انا نلعبو في partie تاع ضباب انا و le phénomène du siècle اللي هو اقصى. بق بق. اقصى. ما قدش نقص شوية ال son قال تشوف شوية. ايه بس رانا بعاد. انا بعاد زعما ça va لاباس بصح معليش. هادي mais طيح تلقى zone safe مليح. قال لك هذا الزران راه معانا. كاسب كي داير زرنان. يسموه؟ زرنان. شوف كاين l'auto في الطريق. ما راهيش تبان لي الضباب صاحبي. ايوا قلت لك هاي تبان لي bizarre كان ندير vidéo vu que ما درتش فيديو هادي شحال انا معاك. والله تبان لي bizarre. شخص راه هنا. قال لك ما كاش معنا شعب. راه مو مكان. هادي شكون اللي معاك؟ تشوف الشعب الناس راهي تكيتي علاه enfin tout. صح لا اسمه هو هذا ماز راه غير يقتل. لا عندك راك تشوف ولا لا؟ ثلاثة direct. ثلاثة direct. عندها fusil à pompe. شو soit fusil à pompe soit طاح مع هذوك اللي قعدوا مع التالي ديكو. يجري يجري. راه دخلت هنا في station d'essence شوفوا كاش ما نلقوا حاجة نديفوندو روحنا بها. عندك لقيت والو. زهر تاع طورو هذا. يا ربي. هما في safe؟ Oui Oui pour la première fois. قال لك قال لها انا جيت باش نخسر لك العرس، جيت نقول لك بالبركة عليك. قول يا درا جيتي كاش ما تلعب؟ جيتي تفركت الجماعة. ايوا والله العظيم تفركت غير هاك شغل اقصى والله لا طاح. garde du corps هذاك راه مومو مومو شا راه يقول زاك مسكين والله ما يعرفش français وكاع بصح normal يكومينيكي معاهم، يعرف غير oui non oui non، يعرف viens وكاع والله لا يعرف viens زعما واحد يقول له viens روح لهيته وكاع يفهم زعما ينقرش à part ça زعما ما تدخلش في les détails. صعبنا شكون راه جيب moto؟ هو صاحبنا زران. زران زرنان جاب buggy. انتم عندكم ثاني عندكم le nom زرنان ولا ما عندكمش؟ كاينه l'auto هنا 4x4 ما شفتهاش ياسين. ما رانيش في ال village انا. نجي نديك ولا شنو درنا؟ هي صايب OK. انا فهموني حيه علاه هادي عندي زرجين يقولوا قلبي راه طالع زعما حاب نتقيا. ما يما قلبي راه طالع هو راه طالع يما حاب الشقشقه واه c'est ça هذيك هي الشقشقه. تفرجتش يما. كاين casque level 2 عندي. level 2 ايه غادي نروح لاني مداري. الله اكبر يجري منه. فود راه يجري خوفتني فود. خطينا من هادي rien d'intéressant كيما قال لك الواحد. اش دير الحس طيارة؟ شو كي راهي كوانسيلي؟ شو عندي حفصة؟ je pense pas ماشي la souris. Je pense ال graphisme je pense. اي زكي driver جديد مامو. لا راني داير driver تاع بلوكشين، راني toujours مخلي تاع بلوكشين. شغل جديد فيه blockchain و normal واقيلا. صح زيد شو واقيلا 11 17 11 ولا 17 10. ايوا ودي هاد les drivers على بالك نخاف منهم انا. ندعرت ملي نحرقت les cartes graphiques صاحبي à cause d'un driver normal officiel Nvidia طلعته. هي روح انت قول. انت قول الكارطه طلعي. وزيد carte mère دارتها واش كي راهي تبلوكيش كارثة. راكم هنا ولا راحت لي connexion نهضر وحدي؟ لا لا، راك هنا راك هنا راك هنا. سكت واعر وقع مع اللي الشعب. الشعب راك concentration. concentré في ال loot. ليس وقت الكلام يا اخي، انه وقت ال loot ال loot. ال loot بصح شوية هضر. اقصى شي تقول لل téléspectateurs راهم انهم يشاهدون البرطيه. j'espère que عندي gilet level 2 هنا. هذيك هي، كل واحد يكون بخير وعلى خير. ايوا. قالوا لك شفوت، قالوا لك لا قارعت شو، لا انا قلت له زعما زعما هذه اهداء قال لك. خطينا الهدي الى جداتي والكتكوته الصغيرة عقله خنز. كاين جدك كان la bête noire تاع les animateurs. يا ودي. gilet level 2 راهي تقايس، راكم باغيين تدو. راه عندي تاني هنايا backpack. لقيت gilet level 2، level 2 ياك؟ واه لقيت. تما قلت لك انت en tant que professeur تاع français، اش تقول لهاد ال génération هادي اللي ما تبغيش français parce que هما faibles يا ما يبغوش؟ يا non، ال problème ماشي فيه ما يبغوش français، ال problème كاع نشوفوا قول لهم la source problème اللي هي الناس ماهمش يبوكينو، ماهمش يقرو، ما راهمش يديروا des efforts، والو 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 والو. والو ياك des efforts والله لي. ايوا هذيك la faiblesse تاعه يخرجها في هذيك la frustration تاعه تاع ما يقدش يقرا ديك المادة، يخرجها يقول لك هذه المادة ماشي مليحة. بارك الله فيك. non parce que يقول لك هي ما مليحة، تلقاهم غير négatif، كاع حياتهم ينقدوا، كاع حياتهم هما قاعدين قاعدين قانتو بعثوا les frustrations sexuelles، راك شايف هكا الدريه صافي ما عجبوش. تولي شغل طلقني مانيش خدك. ايوا وهذه ما هذه ماشي والله، هذه الناس ماشي فايقين لها عقد. يسلكوها في العربية وتسالوا. كون غير قاعد، كون غير تقعد frustration في المادة مع الشباب هذاك. بعد يولي السيد شغل. والله لي كارثة. انا نقرر ورانا نتعامل وانا نشوف واحد الصوالح كارثة. backpack level 3. on espère juste غير الناس راهم يسمعونا يديروا un peu d'effort، خاطر يخلونا يتفرجوا un documentaire، يتفرجوا، يقراو كاش كتاب، يسمعوا زاك فلويد كي يكون en pleine réflexion philosophique. زاك فلويد كي يكون en pleine réflexion philosophique ولا واحد اخر دارجه ما راهمش يعرفوا يهضروها. هادي عبال كاين قاعدين يكتبوا لي كيما قال له منانوك قال هاد الخطرة راني نهضر في حاجة شغل نحس بلي راني نعاود هضرته، قال ما تفهمش même pas راه يكتب الرباني، من جبت هاد le mot، من جاب هاد le mot، منين اخترعه؟ او دي كارثة parce que على بالك دارجه ما تفهمهاش fois quatre خويا ماشي صاحبي. M16 تاع واحد الميثاق non خلصني munitions تاع green ammo. واه على بالك العرب بكري كان عند ربي عطاهم واحد شنو نقول لك، واحد القدرة تاع يقولها الفراسة. كان انسان كيجي عنده يعرفه كذاب، يعرفه هذه قاعد يدير فيه confiance ولا لا. شغل mentaliste كيما ال mentaliste c'est ça، يعني الفراسة كيما ماشي mentaliste كيما Lie to Me. Lie to Me لايت مان شباب هذاك Lie to Me. اما هذيك كانت عند العرب وعند الامام الشافعي. عباك في وقت الامام الشافعي رحمه الله الناس نضت فتنة، الناس قراوها هذيك الفراسة، ولا كي واحد يفوت عليهم يقولوا هذاك كذاب، هذا ما ديرش فيه confiance. شغل ولاو كاع حسبوا عندهم هذاك le don. لا لا، كانوا نيشان، كانوا قال السيد ما عندهاش كلمة، ولا السيد bon يدير الطبايع ولا عندها كلمة، دارت فيزا عطاتها في بوطي هنا في l'Algérie. ايوا قارع لي surtout انت امام طرطقتها لها اقصى وراك زدتها. ولا راه كاين ça y est casquette déjà كاين. اي قلت لك هذيك c'est quoi qui a donné les Arabes هذيك الفراسة، c'était la complexité تاع la langue اللي هي الصعوبة تاع اللغة. كانوا تاني من اللغة صعبة حتى sans faire attention، c'était كيما les exercices كيما حنا كي ترينو الحديد، ترفد les charges، ترفد à un moment donné tu vas développer corps واعر، راك شايف. c'est la même chose من مخك، مادامك تهضر حياة واعرة، مادامك تعقد عليه وتزيد اي حاجة تدرب عليها غادي من بعد تولي عليها شغل تولي ساهله. بي CS تولي تلعب بزاف، تولي تلعب غاية. c'est ça. PUBG تلعب بزاف تولي اي حاجة تقعد فيها. نفس الشيء pour la langue. La langue مادامها complexe، مادامك c'est normal. مادامك c'est un gain، c'est ربح لمخك. الطورويات هاد الصغار، الطورويات هاد ال génération تاع دروك طوريرو ماشي كاع. على كل حال تلقى زعما شي قرات كيما نقول لك. على بالك، على حساب الرصيد اللغوي تاعه، شا عنده في الهضرة تاعه، شا عنده في المصطلح والقاموس تاعه personnel، على حساب مخه يكون داير. نيشان، على حساب مخه. انا des fois عبا كانوا يخلعوني كي كنت انا j'ai jamais mis le point على هاد الحيه، mais كانوا يخلعوني كي يعلقوا لك تهضر تا français ولا شنو نقول لك، ولا تهضر je sais pas. يقول لك ما تهضرش français، هذه لغة الكفار. الحمد لله. الله يهمك الله. ما كان واش من لغة الكفار هذيك مسوبه لكم. اسامة بن زيد الصحابي رضي الله عنه، النبي عليه الصلاة والسلام قال له قرا لي، قال له تعلم اللغة السريانيه، تعلمها en 15 jours السيد، en 14 jours. عاود قال له تعلم لي اللغة العبريه، تعلمها en 15 ولا 16 jours. بصح كانوا هاربين في مخهم، على بالك هذيك la façon اللي تعلموا بها، ما كانوش complexés، ما كانوش. complexe هو ال complexe هو اللي يرد كل شيء صوالح، فاهم؟ c'est واحد كيكون complexé، bon. ما كان يسحق اكان. السيف مازالت عندنا، راني نشوف فيها. وقيلا غادي نطلعو نقلعو كاش ما تقولنا fois quatre. لقيت واحد fois quatre وعندي fois deux. ما تنسوناش من صالح دعائكم. شو ولا كيما انت زعما علاه، parce que هاد la vidéo يشوفوها بزاف صغار، enfin صغار كيما نقول. لا لا، هو les collégiens اللي يقروا في ال CEM، اللي يقروا في ال lycée. C'est nos futurs adultes، هما الرجال تاع المستقبل، هادو هما اللي لازم يفيقوا بها. صبك كيتني دروك من اللي هضرت الهضرة. طش ولا. روح راه كيما هو راه en contact معاهم direct، انا راني indirect باليوتيوب، هذا راني indirect، هو راه يقري. مش ولا كيما يقول لك الواحد هنا فاتوا عليها هذا الدار ونجروها. صباح الخير. لا لا، بس même هاد الهضرة اللي رانا نهضروها هكا، هو راه يشوف باللي راك تهضر عليه هكا، يحس روحه visé كاع، بصح هو راه يحس روحه باللي راك تعاير فيه. C'est qui c'est عمل بلي ce que vous dites là. C'est nullement le problème تاع les collégiens ولا تاع les ولا تاع c'est la première erreur، c'est تاع les parents. Les parents يا حسرة. باينة هذه في ميزك تا كاع les parents، il faut ثاني دوكا هاد les jeunes نهضروا معاه، دوكا les jeunes اللي يهضر معاهم زكي، je suppose راهم ça y est كبروا، شايف، ماشي غير les parents تاعهم ولا ça y est راهم عندهم certaine liberté، راك شايف. شوف، par exemple le parent تاعك ولا الاب ولا الام ماشي متفتحين، genre ما يتقبلوش ولدهم شي يدير ولا حاجة شي يدير، نقول لي l'enfant راح ça y est ضاع، علاه والديه جايين بالعيد شغل هذه تاع français وتاع ما يبغوش les langues، هذه خاطي، هذه c'est deuxième étape. Complexé، complexe تاع complexe de parental، كيما يقول لك un complexe parental راح les enfants، راح les enfants. ماشي complexe parental، اما شنو نقول لك، نعرف بزاف les parents اللي يهضروا français بصح ولادهم ماشي غير français، تلقاه الله يبارك c'est des cracks هما ça. لا لا، ثاني les parents la grosse surtout اللي عندهم les parents تاعهم. شو la grande responsabilité عليك. Ah oui. اودي يخلعوني. شو غادي نعطيك exemple ساهل، دوك تا un parent اللي يخلي ولده يحوس على sujet تاع الباك. دقيقه، شوف، راه الباك راه عندي parent. Bien sûr، راه عندي كوتيني de jeu تاع اسر، كان يسحقه. خليه، ما عنديش اسر يسحقه. كملنا، bien sûr. هاد le parent اللي يخلي ولده يحوس على ال sujet تاع ال bac la veille تاع الباك، هذاك شغل. لا لا ياسين ياسين، شغل هذه est-ce que هاد le parent يعرف شنو هي l'informatique؟ Est-ce que هاد le parent يعرف شنو هو PC، يعرف شنو هو التليفون Android ولا؟ شو الغش، من غشنا فليس منا، تقول تكره. هذه العفسة راهي تعاير، راهي. يلا. كي تقول بوك. درت في دار جوارين. بوك كي كنت تقرا تقول له بلي زعما prof ضربني ولا يزيد يضربك. طاش. Déjà ما تقولها لاش، دروك يجي يهيج على prof، parent يجي يهيج على prof، اي كي بغيت انت. وزارة التربية والتعليم. صحيح ما بقاش تربيه وبقى تعليم. والله اللي صارت لنا هذه وانا نشوفوها. على باليش راني نقول اختي انا بكري كان يقول لك جيب بوك، عرف باللي صاي جيب بوك. عمري ما ننسى في حياتي نهار الاول ديت الاستدعاء تاعي الاول يا بابا في ال carrière تاعي ديت واقيلا 3 خطرات هكا غير على جال les absences. وانا تصور انا ما عند بويا عندنا حقروني زعما حقرونا صديقي والله اللي حقرونا اخي. انا كنت تعجبني هذاك الشيء تاع شغل ال prof même غلط اي بوك يجي contre ك. يعطيك الصحة. كريهة شغل ال prof غلط اي تتصور. شغل يعطيك الصحة. خرج تيري انت تغيضك. الو oui قلت لك تتغيضك هكا زعما prof غلط وبوك يزيد يكسل معاك بصبعه. اي ما تجبرش تقول اي شا prof. انا اللي ضحكني في ديك اللقطة prof شي يقول لها لا ما تضربهاش. يقول لها لا ما تضربهاش خليه يضرب. اقسم بالله لا صرات لي. بصح même كانت على parents شوف عقلك الشاشره mais شوف غادي نكبروا شوية ال problème avec nous sommes devenus tellement matérialistes ما راناش نخمو نيشان والله. problème تاعنا انا العام اللي فات نحكي لكم واحد الحاجة صرات لي في العام اللي فات صارت لي في ال lycée داك تاع الحواسي كنت نقري فيه. un parent d'élève جاي في la fin تاع l'année prof زيفت له voilà ولدك كي داير. اي قسما بالله انا غير انا شات البو يزقي على ولده ويهضر مع prof ولدي يدير هاك ولدي يدير يزقي معاه. à un moment donné سمعت صبعه قسما بالله jamais سمعتها في حياتي. شكون اللي ضرب واحد؟ او دي le parent ضرب ولده ضربه قسما بالله لا خده الدله قسما بالله. بعد شو سمعت واحد 10 تاع كيف consécutives شاب بالله والله اللي وجه الدله وجه الدله حتى رقبته ولا مسكين بيتبول. ماشي ال génération تاع دروك شغل تقول تكرفسه هذاك التربية فاويت يا تقول تكرفسه يزح جايين تلعبوها قافزين. اي oui ان شاء الله انا مارق شاشرة راه عندي ثاني عندي grain amour. هو يخاف شاشرة ماناش في الصيف ماناش في الصيف هاكو راه كاين grain amour راني داير لكم point زيادة شبيبو ماناش سيف هي صاي مكان لا parent لا ما parent ش. خطينا دروك اللعب غادي يبدا يقصح دوكا يموتوا كاع لا بغاو. تحسب رانا نهضر في émission تاع فرونزو تاع 11 على الليل مو باش نسمع وتفهم شا كاين كاع. اودي شوف والله الحل الوحيد الحل الوحيد oui تفضل. الناس يقروا خويا يقروا يولوا autonomes يخموا بريسانهم ما يخموش الناس بلاصتهم. شكون خاصها fois quatre؟ شكون خاصها كاش flamme تاع AR كاين؟ كاش انا خصني بيبو ما راناش في الصيف. نروحوا راهي بعيدة بزاف. روحوا شوفوا l'auto راه كاينه برا. كاين quatre-quatre normalement كاين quatre-quatre. انا جبته quatre-quatre. هي راه في الصيف راه بعيد شاشره. quatre-quatre راه عند القهوة مجيت القهوة. ليقى صوالح تاع الميني 14 هي خلينا. هيا روح اقصى روح. هيا شبيبة هيا نروحوا ديروك راكم en plein live كيما قال الله. live is life. هيا طريق كبيرة تمشوا معاها غير نيشان. جاي اقصى راه جاي فود. هذه اللي قالها screen touch. راهي l'auto وين حطيتها؟ هاي ديك ليه. زاك شوف موراك وعطينا screen touch. ربعه يجرو هكذا في رحبه. قاتش rétroviseur c'est bon. مشيت chambre arrière. قال لك avancer à l'arrière. الدرجة تاعنا يو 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 الغاز الحق خف. اي يا سيدي بزاف رباني. اي الشرطة وين راهي سيف؟ ديروا les points شبيبة دير les points قلعوا les points تاعكم زيادة هذوك. روح تبروج. OK تما نروح نيشان. عبالك بالضباب وكاع السوق c'est ال rouge هذاك شوية difficile ماشي difficile. الطريق. هذيك السيف كي راهي تجري عليك. ان شاء الله غير ما ننقلبوش لا تلاقينا كاش bloc ها في الله. روح حل عينيك وصاي. راني حال باش راني عندك الله يبارك شو عنده هاد الحية. شكون هذا اللي عنده هاد الحية في الداخلية الاول؟ vote الله يبارك نديرها. عندك كاع عندكم غير انا ما عنديش. ما تبقاش تعيني حبابك. عند silencieux، عندهم silencieux. عطاه وقينا صاي هذاك silencieux غادي يولي يدير الحس. الله يعظم الاجر. شحال كاع على كليكيتا. على بالك كيما تلقى silencieux تقدر في بلاصته. لا قدر الله ما تحصيش يكون عندك كلاش ولا تكون برا زعما ولا تساق silencieux. اي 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 عندي كاش لونتا AR. عطيلي عطيلي. هنا زكي ها هنا. راني رايح هنا بلا ما تقول لي. صاي يقيسوا اللوطو هنايا. c'est bon c'est bon دروبي اللوطو. يعطيني تشوف ال cash flan. روح تشوف. هاك ال cash flan روح روح عندي. روح روح روح. c'est bon c'est bon c'est bon. زيد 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 اقصى جيب لا عندك زيادة جيبها. نديرها في ال arme الزوجة. شكون اللي خاصها fois quatre قلت لكم زيادة. شكون عنده CAR؟ شكون؟ هو كوتيني. هيا cash flan باشير كان c'est bon. هيا دوروا روحكم. رحمك الله. عندها fois quatre هذا ما عندهاش. عندك؟ راهم deux survivants تما واحد les équipes. ابا شكون اللي خاصها cash fois quatre؟ عطيني عطيني fois quatre. هاك راه عندي واحد زيادة، هذا الثالث اللي عطيته لك. الله يبارك راك مرفح. لا ما راناش راه ملي راه. غادي نطلع في la tour، غادي نطلع في la tour. شو هاد la tour ما تعطي تعطي vision نيت. هيا la vision تاع تعطيك vision تاع القلبه. حق رانا في يا بالك حتى دركا فوق بلي fois huit اللي شاري على باطل، كان شاري لقيتها على باطل. عباكش بلي fois huit في الضباب ما دير به والو. هادي راحت لي دي فترة. fois quatre لا ما كانش. c'est vrai fois huit ولينا كي نشوفوه نفرحو. لا plus هكذا. الصباح درت فيها واحد ال partie راني نقول لك في الضباب سينما مقلة سينما تاع الحيط. زكي راكم على 60 sud-ouest؟ راني نشوف ال sud-ouest واه. دروك غادي نشوف ال sud-est. عرفتوني انا غير sud-ouest parce que راني à découvert. حبس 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 سمعت les tirs سمعت les tirs مجيت. la moto راه هنا في sud-ouest كاينه la moto. وين sud-ouest؟ راها غير هنا sud-ouest. sud-ouest شحال؟ ها هي la moto راه هنا. هنا هاني ديالك درت لكم بال vert، درتها لكم بال vert، درت لكم ال vert هذيك ال nord-ouest صاحبي ماشي ال sud-ouest. ولا sud-ouest تاعي nord-ouest تاعك صح. راهم مورانا راهم كنت في ال ouest. راهم ال ouest. ايوا تما كيما قلت لك بقى 24 واحد، c'est-à-dire بقى 20 واحد. حنا 4. صيف جديد اصاحبي. حمبوكي قعدي عندنا. شوف تكتب هاد الشعار نعرفوها السيف. نكرهوها تكرهونا. لا تكرهونا نيشان. هاي دروكي اللي نروحو طونك السيف خرجت. ouest غادي نروحو عندهم. ندي la moto وندير شوية. ما ديرش لا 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 مستحقيناش. صاحبنا كان هذاك صاحبنا يشوف فيها قال لك با la moto. Non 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 دار la moto. قتلوه وحنا خاطينو. غادي ندخلو نفسنا نطلعو الفوق خير له. Oui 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 نطلعو الفوق كاش يكون عندنا. زكي ما عندكش Red Bull؟ كاين. ايوا هذا وين راك؟ نسيت روحي مالك عندي 7. قبيلة ضربت وحده تاع بصح. هذا شي في شخص يقول لي كذب. خطرت لك جاي وجاو الشيراتي قدموا ال Red Bull طاش يقعدوا يكذبوا. لاطورين هي شيرات لاطورين قالوا لاطورين. ضرب كان هنا عليها كانوا يتيروا. لاطورين استنى سيدام اويو شنو كان لابس. ورانا متلايمين غاية لاباس. اش راه بالكم هنا الصيف ما راه راناش في تحت. الصيف. اش راه بالكم الصيف راه لتحت ماشي الفوق. من تحت ماشي الفوق. بصح انا au moins يكون عندنا خلو غير fois 4. وين؟ تيراو وين؟ ليا. وين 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 وين؟ اخرى ليا ياسين على راحتك. غير يا ما تبدلش ال position تاعك. عندك. راه هنا راه هنا راه هنا راه هنا، راهم غير قدامي، راهم غير قدامي، غير شتا قدامي شتا برا. شتا. ويا من مورانا كاع داروا علينا، داروا فينا طيارة. المشكلة هما يقرعوا فينا. درت fois 4 تونس. ايوا راحت معاك partie تاعها ماشي طورين رو لا طورين، هذه هي لا طورين. لا طورين أيوا. ايوا يا حكينا لا ايوا oui oui.